شرفنا صديقنا متابعنا عبد، اهلا وسهلا فيك. شرفنا بهال Corvette ال C7 Stingray، والاحلى واحلى Spyder و Z 51 ل 2015. سيارة مميزة بلونها من برا من جوا. خليكم نشوف باقي الزوايد. الضوء الكزانون، وتحت الضوء الكزانون شوفوا هالجونت ال glossy. هاي السيارة بتدور وبتفتح على البصمه، وهون احلى شيء بال Corvette اللي هو شو بتشبه، مش بس ال diffuser carbon، شوفوا كمان السقف الكربون. وهي لمحه سريعة عن الموتور. شوفوا هالداخليه الحلوة لهال C8 Stingray. نبلش اول شيء بال head up display ولا احلى، الدرزه الحمراء two tone من جوا الاسود والاحمر. شوفوا هال multi function steering ولا احلى من هيك. شوفوا ال shifters، وما بدنا ننسى طبعا في عندنا المخبأ السري وبارد وسخن بالكراسي. خليكم نسمع صوت النغم. هيدي الماوس طبعا لنغير بال traction، وهاي الكاميرا على ال arrière. رئيس عبد جاهز تسمعنا النغم عليهم؟ فازن يا شباب، مين ما طلبوا Stingray مميزة ما عليه الا يتواصل مع الرئيس عبد، مين ما حابب يعمل مثل الرئيس عبد ما عليه الا يتواصل معنا ويحجز موعد حتى نصور سيارته على خدمة عرضها الان. صوروا سعرها على ال website rkmotors.com.